هلا والله، مساء الخير والعافية حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ أنا وياكم من الصبح بديت نبدأ الصلاة على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا لازم يشاركني، عدل الفراشات ويخرب، عدل ويخرب، بس ما يخالف. أنا عندي هدوم غاصت من الليل، بديت أعزلها وياكم حبايبي، ولا تنسوني باللايك والاشتراك. أختكم من فضل، إن شاء الله تصعد قناتي بوجودكم ويصير لي حافز. وياكم بديت يوم مشتهين جماعتي مقلوبة. حبايبي شنو روتيناتكم؟ شلون منظمين وقتكم؟ شو تحبون ما تحبون؟ كتبوا لي بالتعليقات وإن شاء الله أجاوبكم على كل تعليقاتكم. هاي بديت أسوي الشعرية، بديت أحمسها، طريقتها سهلة وبسيطة، بس حابة أنا أشارك يوم وياكم. أقول إن خواتي ومتابعاتي لازم أنزلهن بعد. والله يا بنات المونتاج والتصوير ياخذ وقت، وأنا عندي بنات 3 مدارس، بس ما يخالف والله لعيونكم كل شي سهل. أنا بديت أصفط الحبشكلات مال المقلوبة، هنا حطيت الشعرية، هنا بعد الخس نزل كلش طيب، بديت هم أثرمه وياكم. وناس تحط ليمون، ناس تحط طرشة ثوم، احنا لا نحب بس الخل عليه، انتم شي راجع لكم. بنات حبيت أذكركم لا تنسوني باللايك والاشتراك، إن شاء الله تصعد قناتي بوجودكم ويصير لي حافز، صرتم عائلتي الثانية. حبايبي شوفوا التمن، هذا تمن هندي، شوفوا شلون نثر يخبل ولا يعجن. هاي طريقته أنا بالمقلوبة، بعد هو كل منو طريقته. وهذا كان غدانا لليوم، سهلنا سلمكم العافية. اكو بيا ناس تحط دجاج بنات، اكو ناس تحط لحم، الحمد لله والشكر يوم سويتها لا دجاج ولا لحم. شوفوا بنات والله شكلها يخبل، بعد طعمها شي شلون شي يصير. انا بديت اغسل المواعين، هاي احلى فقرة عندي بنات، سولفونا تحبون فقرة المواعين؟ لا. هنا هذا الفيديو بنتي بعد هي نظفت، هنا هي نظفت خطية وعزلت، قالت ماما تبعت تعبتي. بنات اذا عندكم بنات خي يساعدونكم، لا يصير عندهم عطلة، شوف شو يصير وعندهم دروس، خليها تقوم تساعدك بشوية شغلات حتى تتعلم. البنية من الصغر اعطيها شوية تغسل المواعين، شوية ترتب التخم، شوية تكنس، تتعلم، هذا طبع. الحمد لله والشكر. ان شاء الله بنات كلها نادرة، نادرات عليكين ومعدلات. هنا اخذ شاي واطلع يم دجاجتي. هنا بنتي كملت الصالة الحمد لله. والله يا بنات البنات نعمة. الى اللقاء حبايب قلبي. حبايبي وش تحبون اكتبوا لي بالتعليقات، ان شاء الله اجاوب عليكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك، تكبر قناتي بكم.